ومن بعد كي يجي وقت الصح، يعني كاف ما تلقاش الجزائر وتلقى الناس كيفاش نقولوا دير لوبيات ومنها وتغلق لك الطريق، والجزائر هذه déranger الجزائر هذه. امين. لان الجزائر تقول كلمه. لا امين، تكلم عن لوبيات اكيد، c'est des lobbies. باش نديروا ربما تقريبا الخلاصه، c'est des lobbies قويه يعني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم وقناتنا بوسلام برو، معكم اخوكم بوسلام، واليوم عندنا فيديو جديد. تخيلوا معايا اخوتي، نظام الجزائري، يا نظام الجزائري شوفنا شي طريق، يا نظام الجزائري شوفنا شي طريق، يا نظام الجزائري شد غير شي طريق وحده. لا، القجع دارنا، القجع فعلنا، القجع باغي يحاربنا، القجع باغي يفعل لينا. شنو باغي يدير؟ باغي يخلينا ندخلوا فينا، ندخل في حال لا ندخل في الكاف. يا ودي يا ودي، حمقونا هاد الناس. اخوتي سمعوا وفهموا وعاودوا وعلقوا، علقوا لنا، ان شاء الله نرجعوا من بعد ان شاء الله. كيمياء رانا لاباس. انا قبل يعني ندير لك une petite introduction، انا حبيت نقول باش ما نتصدموش، حبيت ندير un petit résumé sur notre participation في la CAF. نديروا un petit bilan، c'est-à-dire نديروا un bilan pour dire pourquoi cette obsession d'y aller، علاش هاد l'obsession، il faut être à la CAF، il faut نديروا بالعقل، نديروا un petit bilan. انا نقول بلي الحاجه الاسمى اللي نقدروا نحصلوا عليها في افريقيا هي la coupe CAN. الفريق الوطني حصلنا عليها مرتين واحنا غير متواجدين على مستوى الكاف، صح ولا لا؟ حصل عليها، c'est vrai، un seul club حصل عليها، وفاق سطيف في 2014. هذه c'est-à-dire c'était un parcours normal. انا حبيت نقول quels sont les dividendes اللي رايحين نتيريهم من notre participation، pour ne pas en faire une obsession، parce que là اللي رانا مقبلين على des plans diaboliques. Aujourd'hui, je me dis, il faudrait se préparer à ces plans diaboliques. يا إما تواجههم، يا اما حتى ولا لا نجحوا هاد les plans diaboliques اللي راه يقوم بهم، entre parenthèses، au vu aussi de tout le monde، لقجع تاع رئيس فيدراليه المغرب. هنا واش هي حظوظ صادي؟ اثنين. الغاء العامل اللغوي ايضا. الغاء العامل اللغوي، c'est-à-dire دوكا شغل طاقة هذه عندها اهداف، وانا شخصيا قراءتي لهذا الشيء هو غلق الطريق للجزائر. ما نقولش انا الوليد صادي، غلق الطريق للجزائر à travers وليد صادي pour ne pas y accéder. علاش؟ انا نظن باللي puisque لقجع il ne peut pas proposer، يا اما تترشح. لا. مترشح. مترشح، c'est-à-dire que انايا je pense que كاين un deal، كاين اتفاق بين لقجع ابو رضا، متفاهمين على انه ابو رضا انت تروح لرئاسه الكاف وتولي automatique membre في الفيفا، وانا انسحب من اسمه لكي اترشح للمكتب تاع الكاف. الكومكس، الكومكس. كومكس. من اجل غلق المنافذ للجزائر. للجزائر، وهذا هو السيناريو المحتمل. علاش قلت لك انا on n'en fait pas une obsession؟ علاش on n'en fait pas une obsession؟ D'abord، وليد il avait en tant que président، il n'a qu'une année و une année انت باش تدخل وتخدم il te faut du temps. Un، deux، انا نقول لك بكل صراحه، c'est-à-dire que dans le cas où تكون هذا هو السيناريو المعمول به، انا نقول il faudrait si jamais يعاود يترشح لرئاسه الفاف، tu auras 2 ans، عامين، le temps de travailler pour avoir un lobby au niveau de la CAF. وحنا نعرفوه كيف راه يفونكسيوني اليوم. هكذا تروح ب يكون يترشح لك ايا كان الخطه اللي يديروها، لو كان يجيك مترشح كاين منافس راح تكون. كاين احتمال انه تونس ما عندهاش الحق. تونس ما عندهاش الحق. نعم، ما عندهاش الحق لانها عندها directoire، mais d'ici le 12 لو كان يديروا الانتخابات يكون يعود عندهم الحق الترشح. ولكن الامر يبدو مستبعد. لا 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 لا، شوف شوف، لا، عندما يعود عندك العدو، انت دير la barre haut. انا ندير، انا مسمي وليد صادي، انا ندير بلي لقجع راح يترشح وندير بلي تونس راح دير الانتخابات. هذا هو الذكاء، هذه هي الخطه، هذا هو. ما نحطهاش باللي راهي الدعوه balisée، ça y est راني رايح، non. ما هي الامور التي تنقص الان ممثل الجزائر وليد صادي من اجل الولوج للمكتب التنفيذي؟ قلت لك انا الاهم، قلت لك les réseaux تاعك. تكلم امين على الدبلوماسيه الرياضيه اللي احنا غايبين فيها، لازم نقولوها بكل صراحه، انا بعد شويه هاد. هاد الجهه وين لازم نخدموا كما ينبغي، لكن ربما تسمح لوليد ولا انسان اخر انه يدخل، يفتح الباب ويدخل بسهوله، لكن كل الابواب مغلوقه، double verrou كما نقولوا. لازم تكسر الباب، باش تكسر الباب لازم تكون شويه عندك القوه، تكون كما ينبغي، parce que لازم تدخل de force. انا نظن باش تدخل هكذا تجي بعد 6 اشهر يعني تكون الامور صعبه. السؤال المطروح، ما هو السؤال المطروح؟ علاش يديروا، يعني علاش يغلقوا الباب علينا؟ وما هي العوامل التي تؤدي الى ان نحن نكون اقوياء؟ هذو الاسئله مطروحه. وعلاش هما مثلا بعض الاعضاء ولا تاع الجمعيه العامه ينتخبوا على فلان وفلان وماشي علينا؟ يعني واش اللي يدي؟ راح نقول ممكن كاين مصالح عامه وخاصه، ممكن فيها تلاعبات بالاموال، وهذا شيء معروف، سواء في الفيفا ولا في الكاف، شراء ذمه الناس. قول لي ولا غلط جمال؟ فيها امور كثيره. انت تجيب la taille ما راحش يحلوا لك الباب. ولكن قلت لك احنا، انا ضد كل ما هو هذه رشاوي، وانا ضد، انا مسلم ما نقدرش نكون حاجه ضد حاجه محرمه. ولكن كاين طريقه اخرى، كاين تاثير اخر من ناحيه اخرى. احنا الجزائر بلاد مهم في افريقيا، ما نسمحوا لحتى واحد يجي يتلاعب بالمصالح تاع الجزائر. وماشي لغه شعبويه ولا يعني كذلك، احنا نقولوا الجزائر الجزائر وندافعوا على الحقوق وعلى les bonnes causes في افريقيا وعلى مصالح افريقيا، يعني في dans le concert des nations. ومن بعد كي يجي وقت الصح، يعني كاف ما تلقاش الجزائر وتلقى الناس كيفاش نقولوا دير لوبيات ومنها وتغلق لك الطريق، والجزائر هذه déranger الجزائر هذه. امين. لان الجزائر تقول كلمه. لا امين، تكلم عن لوبيات، اكيد c'est des lobbies. باش نديروا ربما تقريبا الخلاصه، c'est des lobbies قويه يعني. باش يكونوا لا، لكن لازم، الاهم لازم احنا نعرفوا حتى المسؤولين تاعنا على انه الرياضه، كره القدم خاصه، الرياضه بصفه عامه وكره القدم بصفه خاصه، ولات عندها نظرات que رياضه، donc رانا نروحوا بعيد. خليني نجيب سؤال، تفضل. Sur la même lancée، انا علاش درت un petit résumé، un petit aperçu historique، faire un bilan en quelque sorte pour comprendre. Il faudrait aussi pour comprendre اليوم اللي كنت تقول انت كانت مازالت العلاقات وامور، احنا نرجع باللي نقول مواقفنا. Nous avons très très mal estimé، الحاج محمد روراوة اللي نحيوه، il a très très mal estimé le moment où la FIFA، Infantino voulait se débarrasser de حياته، وحنا وقفنا مع حياته contre Infantino و Infantino. Il était candidat. و Infantino يعرف باللي وليد صادي وليد تاع entre parenthèses le parrain تاعو. هذه كل يعرفوها باللي هذ الناس هذو يقدروا يديولوا باللي هذ الناس راهم وقفوا، كانوا واقفين ضد. مرحبا بكم من جديد خوتي وخواتاتي. يا هاد الناس اخوتي اللي عايشين معاهم راه بزاف. الله الوطن الملك. شكرا للمشاهده، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، like باش تنتشر الفيديو، تعليق محفز، وشكرا لكم بزاف.